السلام عليكم دكتور هشام. معاك كريستي كمال. انا قلت اطمنك بس واديك ابديت. انا وصلت امبارح الحمد لله كينيا. سفريه طول اليوم امبارح. والحمد لله وضعي كويس جدا، بيتحسن على طول كل يوم. وكلامك يعني 10 على 10 طلع صح كله. مناخيري دلوقتي بقت احسن بكتير خالص، حتى التنفس بقى كويس جدا. يعني حتى فاكر كنت بقول لك عايز اشيلها بسرعه اشيلها بسرعه، دلوقتي انا هشيلها يوم الاثنين الجاي وانا مش مهتم يعني ممكن اقعد بيها كمان شهر بالمنظر ده. وده خبر كويس. السلام عليكم يا دكتور هشام. كل سنه وانت طيب، وان شاء الله تكون سنه سعيده عليك وعلى العيله كلها. عايز اديك ابديت بالنسبه للكيس بتاعتي. الحمد لله انا احسن دلوقتي. مناخيري احسن بكتير، النفس كويس. واذا شاء الرحمن انا بكره هخلع هشيل الدعامه ديت. اذا شاء الرحمن على ماندي. بكره ان شاء الله. انا بتهيألي كفايه يعني الوقت كويس كده. انا كل حاجه ماشيه تمام زي تعليمات حضرتك ونفس الكلام اللي حضرتك قلته. يعني بس أنا شايف ان كل حاجه نورمال يا دكتور. واشكرك على ذوقك وتعبك معايا خالص. السلام عليكم. السلام عليكم دكتور هشام. آه معاك بس كمان. دكتور انا شلت النهارده الحمد لله الدعامه والدنيا فرقت خالص يعني نفس اتحسن خالص جدا. انا مش شايف شايف كل حاجه كويسه بصراحه. ولو حضرتك في تعليمات تانية حضرتك تقولها لي اشكرك يعني. المره الثالثه والرابعه والخامسه يعني اشكرك على تعبك معايا خالص والله يا دكتور. السلام عليكم.